الآن التصوير بواسطة الكانون R6 مع العدسة ال RF 50 ملم فتحة 1.8 STM. مثل ما تشاهدون جودة الصورة، الفتحة الآن هي f2، الايسو 800 لأنه دا استعمل سيلوج 3، والسرعة 1/50 لأنه 24 فريم بالثانية. مثل ما تشاهدون جودة الصوت أو جودة الصورة. أرخص عدسة ممكن تشتريها لكاميرات الميرورلس فول فريم فئة الآر، كاميرات الميرورلس فول فريم من كانون، هي ال 50 ملم فتحة 1.8. نراجعها من نواحي التصنيع وجودة الصور والفيديو وشغلات مهمة أخرى، ونقارنها بالعدسة ال EF 50 ملم فتحة 1.8. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العدسة ال 50 ملم سعرها تقريبا 150 إلى 180 دولار حسب الموقع أو المتجر اللي تشتري منه، وهي تقريبا نفس تصميم ال 50 ملم لل DSLR، واللي تعتبر أرخص عدسة. شرحتها بفيديو سابق وأيضا بفيديو آخر استخدمناها أو صورت بها أطفال في الطبيعة، وفيديو آخر قارنتها بال 85 ملم وشرحت استخداماتها. راح اخلي لينك للفيديوهات اسفل الفيديو اذا تحب تشوفها. شوفوا، بهاي العدسة ممكن تدخل عالم الفول فريم باقل كلفة. مثلا تشتري الار بي زائدا هاي العدسة ب 1000 دولار تقريبا، ويكون عندك امكانية تصوير صور وفيديوهات ممتازة. العدسة تعتبر أحد 4 عدسات رخيصة طرحتها الكانون للميرورلس، واللي هي ال 16 ملم فتحة 2.8 وال 35 ملم فتحة 1.8 IS وال 50 ملم فتحة 1.8 هاي العدسة، وال 85 ملم فتحة 2 ماكرو. وبهاي العدسات حاولت الكانون تخلي أسعارها أقل من 500 دولار، والعدسة ال 50 ملم أرخصها أقل من 200 دولار مثل ما ذكرت. العدسة RF يعني تركبها مباشرة على كاميرات ال RP، R، R6، R5، R3 أو ال R5C، وأكيد أي كاميرا تنطرح بالمستقبل من فئة الفول فريم أو الكروب فريم بماونت RF، لأنه موجود رومر أو إشاعة حول طرح كاميرا R7 كروب فريم احترافي من فئة الآر. أول شي راح نشوف تصنيع وحدة العدسة، ثاني شي نقارنها بالعدسة ال EF 50 ملم وياهي نشتري، ثالث شغلة الأمور اللي يفضل تعرفها قبل ما تشتريها، أو حتى إذا عندك العدسة تراعيها بالاستخدام، وأيضا نماذج للصور وفيديوهات ملتقطة بالعدسة مع كاميرات ال R5 وال R6. أصدقائي، لا تنسون الاشتراك بمجموعتنا على الفيسبوك احتراف التصوير والمعالجة، الرابط بصندوق الوصف، مع حساباتي للسوشيال ميديا فيسبوك انستغرام إلى آخره. 3 أشياء ضرورية بالعدسة تهمنا من نشتريها: أولا تصنيع العدسة، ثاني شيء جودة الصورة بها، وهاي النقطتين مرتبطة ضمنيا بالسعر. يعني أكيد إذا فرق 1000 دولار بين عدستين راح تحصل متانة وجودة أكثر وحدة بالعدسة الأغلى سعرا. ثالث شيء سرعة الفوكس سواء فوتو أو فيديو. تصنيع العدسة من البلاستيك وحجمها صغير ووزنها 160 غرام، يعني إذا خليتها على أي كاميرا ما راح تزيد وزنها، وخاصة الكاميرا الكبيرة أو كاميرات الكبيرة مثل ال R5 وال R6 أو ال R. ووزنها الخفيف ممتاز إذا تحب تركب الكاميرا على جيمبل خفيف مثل الجايون 3 أو الكرين 2S أو الرونين RS مثلا. وأيضا ما تأخذ مكان من تريد تأخذ أكثر من عدسة للتصوير. العدسة من الأمام بها حز لتركيب الهود، بس الكانون ما تخلي هود بالعدسات الاعتيادية، فقط توفرها بالعدسات الأغلى اللي بيها رينج أحمر، ومو مهمة جدا بس ممكن تشتري لها هود إذا تحب. والعدسة مو مقاومة للبيئة، وممكن تتأكد من الجزء الخلفي اللي ما بيها حلقة أو طوق مطاطي اللي يمنع دخول الغبار أو المي للسنسر. تصميم العدسة بسيطة بس استخدامها مختلف ويحتاج تعرفها، لأنه عدسات الكانون ال RF بيها بكرة كنترول من الأمام إضافية، لكن بهاي العدسة وأعتقد العدسة 16 ملم فتحة 2.8 من كانون ال RF دمجت بكرة المانيوال فوكس وبكرة الكنترول، وممكن تتنقل بيناتها من خلال زر للتحويل بين المانيوال فوكس والكنترول.
اللي ممكن تخصصها، أقصد الكنترول، من القائمة لوظائف خاصة مثلا فتحة عدسة أو آيسو إلى آخره. المانيوال فوكس بالعدسة ناعمة لكن يحتاج تعرف شلون تشتغل. ممكن تفعل زر MF الإلكتروني من داخل القائمة وتخليها تمكين أو تكبير، وبهاي الحالة تضغط زر الفوكس أو الشتر للنص، وبعدين ممكن تضبط وتحدد الفوكس الدقيق من خلال تدوير الدايل أو البكرة، أو تلغي الأوتو فوكس نهائيا وتغيرها للمانيوال أيضا من القائمة وتصير مانيوال كأي عدسة أخرى. طبعا لو كان موجود زر ثاني أوتو ومانيوال فوكس مثل بقية العدسات العملية كانت أبسط. جودة الصور بالعدسة جيدة جدا، خصوصا إذا استخدمتها في فتحة 2.8 إلى 5.6 واللي تكون الشاربنس بها قوية جدا سواء فوتو أو فيديو. وبما أنه هي فتحة 1.8 ممكن تستغلها إذا تريد سرعة عالية أو عزل أو آيزو منخفض. الكاميرات اللي بيها ميجا بكسل متوسط مثل الكانون RP والR6 العدسة ممتازة، لكن بالR5 تحتاج تصغر العدسة مثلا إلى 2.8 حتى تحصل نتيجة حادة، لأنه الR5 تحتاج عدسات ممتازة وغالية حتى تحصل أو تحلل ال 45 ميجا بكسل مثل العدسة ال 50 ملم فتحة 1.2 اللي سعرها تقريبا أكثر ب$2000 من هاي العدسة. استخدمت العدسة بالاستوديو وبالطبيعة بالكانون R6 والR5 والنتائج كانت جيدة. الفوكس بكاميرات الكانون الحديثة سريعة جدا ودقيقة، ومن تركب هاي العدسة فالفوكس سريع أيضا. العدسة اسمها RF 50 ملم فتحة 1.8 STM، ولأنه STM يعني Stepper Motor Technology، فالفوكس صامت نوعا ما وناعمة ودقيقة بالفيديو من تنتقل من جسم إلى آخر، لكن صوتها بالفوتو قوية وتسمعها ومو مهمة بالفوتو، لكن بالفيديو الصوت خفيف لأنه الفوكس راح يتغير تدريجيا، لكن بكل الأحوال لو تستعمل مايك خارجي أفضل. بالنسبة لكاميرات الآر الجديدة من تصور فيديو بها خاصية ممتازة، وهي تكبير وتصغير فتحة العدسة بمقدار 1/8، يعني ممكن تغير الإكسبوجر والإضاءة تدريجيا بدون ما توقف التصوير. لذلك إذا خصصت الكنترول رينج لتغيير فتحة العدسة فراح يصير عندك مرونة كبيرة جدا بتصوير الفيديو. بالنسبة لتصوير الماكرو العدسة مو ماكرو، بس ممكن تصور من قريب يعني بعد 30 سنتيمتر أو بعد 30 سنتيمتر من السنسر. بس إذا تريد أعلى حدة، شفت العدسة حدتها مو قوية بال 1.8 أو 1.8، حاول تستخدم 2.8 أو f4 بالتصوير من قريب، والعزل يبقى ممتاز لأنه راح تصور من قريب. ثاني شيء والسؤال المهم، ياهي أحسن أو نشتري العدسة ال EF 50 ملم لو هاي العدسة؟ العدسة RF 50 ملم فتحة 1.8 مخصصة حصريا لكاميرات الفول فريم R اللي هي RP R5 R6 والR3 والR5C، وما ممكن تركبها على عدسات ال DSLR مثلا ال 250 وال 90 وال 5 وال 6D، وأيضا غير ممكن تركبها على كاميرات ال M، كاميرات الكروب فريم الميرورلس من كانون مثلا الام 50 ام 6 مارك 2، لأنه أصلا الأدابترات غير موجودة لهاي العدسة. لذلك إذا تستخدم كاميرات الدي اس ال ار والميرورلس فول فريم ال 50 ملم أو الاي اف 50 ملم أفضل، لأنه ممكن تركبها على كل كاميرات الكانون مباشرة أو بواسطة أدابتر بدون فقدان أي شيء، والحدة متقاربة جدا وما حسيت بأي فرق بالحدة وجودة الصور. الآن نقارن فرق الأسعار. الأدابتر حاليا سعره تقريبا $175، تضيف عليها الاي اف 50 ملم STM تصير بحدود $280 إذا ما عندك العدسة طبعا، وطول العدسة راح تكبر بسبب الأدابتر. لذلك إذا فقط تستخدم كاميرات الميرورلس فول فريم من كانون وتريد شيء رخيص حتى تدخل بعالم الفول فريم، فهاي العدسة أرخصها. الآن الأمور المهمة بالعدسة اللي لازم تعرفها اللي ذكرت بعضها، مثلا هي مو مقاومة للبيئة، وهذا الشيء متوقع من هاي العدسة بهذا السعر، ومو مهمة كلش. الشغلة الثانية تصنيعها مو كلش قوية مثل العدسات اللي فوق $1000، فلازم تراعي هذا الشيء، وما حسيت أو ما عانيت من هذا الشيء إطلاقا. الشغلة الأخرى حدتها جيدة جدا، لكن إذا تريد حدة أعلى حاول تستخدمها في فتحة
2.8 أو 4 إذا عندك الإضاءة الكافية طبعا. وشغلة أخرى، العدسة ما بيها مانع اهتزاز، لكن كاميرات الR6 والR5 بيها مانع اهتزاز ممتاز IBIS يقلل من الحركة الناعمة وتنطيك حركة ناعمة بالفيديو، وأيضا بتصوير الفوتو بشتر منخفض. وكأي عدسة أخرى حاول تشغل تصحيح إضاءة طرفية أو بالإنجليزي Peripheral Illumination Correction، وأيضا تصحيح التشويه أو Distortion Correction، لأنه راح تتخلص من التشويه والتضليل أو الفينيتينج أطراف العدسة من تصور فتحات كبيرة مثلا فتحة 1.8. أترككم مع بعض الصور والفيديوهات الملتقطة بالكاميرا. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. أنا بلال عز الدين، نشوفكم في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.